كتير بيعتبروا فوزي لقجعة هو مهندس نهضة الكرة المغربية الحديثة. تعالوا نشوف إزاي. لدرجة إن في ناس بتقول إنه بقى رمز للوطن نفسه وبقى له احترام ونفوذ كبير. طيب، مين هو فعلا الراجل اللي قدر يغير شكل الكورة في المغرب؟ قصته تستاهل تتقال. المفاجأة إن بدايته كانت بعيدة خالص عن الملاعب، كان في الزراعة والملاية العامة. على عكس كتير من اللي في جيله، لقجعة كان مركز في دراسته أكتر من الكورة. أول خطوة له في عالم الإدارة الكروية كانت مع نادي مدينته نهضة بركان اللي كان بيعاني، وفي موسمين بس رجعهم للدوري الممتاز، وده أثبت إن خبرته الإدارية كانت مطلوبة. ولما مسك رئاسة الاتحاد المغربي في 2014 كانت الكورة بتعاني من مشاكل كتير. أول تحدي كبير واجهه كان معركة قانونية شرسة جدا ضد الكاف نفسها. الفرق واضح جدا، فترة غيرت مسار الكرة المغربية بالكامل قبل وبعد. الهدف ما كانش مجرد الفوز، لا، كان إنه يرجع هيبة المنتخب الوطني من تاني. وبالفعل تحت قيادته الأندية والمنتخبات المغربية بدأت تسيطر على بطولات إفريقيا. مش بس كده، ده كان أول معهد يدخل تقنية الفار في دوري محلي في أفريقيا. نفوذه كبر وبقى ليه مناصب مهمة في الكاف والفيفا وبقى لاعب عالمي. النهاردة لقجع مش مجرد مسؤول رياضي، ده بيعتبروه واحد من رجالات الدولة. المقولة دي بتلخص الإصرار والطموح اللي غير بيه خريطة الكورة في بلد كامل. قصته بتورينا إزاي الرؤية الاستراتيجية في الرياضة ممكن تحول شخص لرمز وطني.